رمضان ماشي غير شهر ديال الصيام، وانما فرصه كيعطيها لنا الله سبحانه وتعالى باش نبدلوا اللايف ستايل ديالنا ونطوروا من راسنا. اول حاجه باش تقدر تبدل حياتك هي انك خاصك تشوف هذا الشهر المبارك كفرصه للتغيير، ماشي غير شهر عادي اللي غادي تصوم فيه وان فوا يسالي غادي ترجع للعادات الخايبه اللي فيك. واول حاجه غادي نبداو بها في هذا الفيديو باش ما نتعطلوش هي العادات الخايبه. الاغلب ديال الناس فينا حنا ولا في الانتوراج ديالنا كتلقى ضروري يكون فيهم شي بليه خايبه بحال المخدرات ولا الاباحيه، ولكن كيف ما كنتي وشحال ما كنتي مبلي وقد ما كنتي كتقطع، فراه اون فوا كيوصل رمضان كتقطع ديك البليه اللي فيك بسهوله، ولا على الاقل الوقت اللي كتكون انت صايم فيه. غناخذوا مثال ديال شي واحد كيكمي وكيقول لك انا ما كنقدرش نحبس وكنتقطع وديك الهضره، ولكن كيف كيوصل رمضان كيصبح قاطع بلا حتى شي مشكل. انا ما جايش هنا دابا باش نقول لك لا راه ساهله، عارفه كتكون صعيبه وما ساهلاش، سورتو الايام الاولى وبالاخص الناس مساكن اللي كيكونوا مبليين بزاف الله يعفو عليهم. ولكن في الاخر من بعد ديك 3 ايام الاولى ولا السيمانه الاولى بنادم كيبدا يولف بشويه بشويه وكيبدا يتعايش مع الوضع. يعني في الاخر كتبقى غير مساله ديال الاراده، فاش انت كتبغي فراه ما كتغلبك لا بليه لا نيكوتين لا حتى شي حاجه. وإلا خدمتي هاد الاراده ديالك اللي كديرها في رمضان باش تقطع البليه فراك غادي تهنى منها بمره. المهم اللي بغيت نوصل لك من هادشي كامل هو انك راك انت اللي كتقرر، ماشي البليه ولا شي حاجه اخرى، لا انت اللي بيدك كلشي. ثاني حاجه الجانب الروحي. رمضان هو فرصه كتخلينا نتقربوا بزاف من الله سبحانه وتعالى، وكنوليو نحافظوا على الصلاه ونحاولوا نصليو في الوقت، وكنوليو نقراو القران. فهاد الوقت هو الوقت المثالي باش انك تجدد علاقتك وتقويها مع الله سبحانه وتعالى، وتفكر في حياتك وتفكر في الاهداف ديالك، وبالاخص الاهداف الروحيه، بحال مثلا انك تبقى تحافظ على الصلاه ديالك وتحاول تصليها في وقتها حتى من ورا رمضان، وتحاول انك تبقى دير وقت تقرا فيه القران حتى من ورا رمضان. ثالث حاجه الجانب الصحي. رمضان هو فرصه كبيره باش انك تهلا في الصحه ديالك وتهتم بالفيزيك ديالك، وهو احسن وقت اللي تقدر تحقق فيه الاهداف ديالك، بحال مثلا تنقص ولا تزيد في الوزن، حيت بامكانك وتقدر انك تتحكم في الماكله ديالك كيف ما بغيتي. خاصك دير غير شويه ديال لي فور، بحال مثلا تجنب الماكله ديال الزنقه وتجنب المقليات، عوض مثلا ما تاكل شي حاجه مقليه حاول تبدلها بديك الحاجه هي نيت ولكن تكون طيبه في الفران، وحاول تكثر من الخضره حيت هي اللي غادي تخليك تاكل مزيان وتحس بالشبع بلا ما تثقل، وهذا الشيء غادي يعاونك وغادي يخليك تنعس مزيان. واذا قدرتي حاول انك دير شي حصه ديال السبور قبل الفطور ولا من بعد الفطور، سواء تمشى ولا تجري ولا تمشي لاصال. اخر حاجه الجانب النفسي. رمضان هو فرصه باش انك تنقص من الستريس وتجنب الضغوطات النفسيه. الصيام كيخليك انك تامل في حياتك وتتعلم كيفاش تحكم في الاعصاب ديالك. حاول كل نهار انك دير واخا غير 5 ولا 10 ديال الدقائق اللي تجلس فيها مع راسك، تنفس مزيان وترتاح وتامل في حياتك. كخلاصه رمضان ماشي غير شهر ديال الصيام على الماكله، وانما فرصه باش تبدل حياتك وتطور من راسك، فحاول تستغله مزيان باش تخرج منه ان شاء الله باحسن نسخه من راسك.